نعاني من الشخير، ما عم نقدر ننام. الحل كتير بسيط بدون عمل جراحي، تمرين منطبقه ورح تشوفوا النتيجة روعة من الأسبوع الأول. ليتس جو. يسعد أوقاتكم أحبتي، بتمنى تكونوا بصحة وخير وسلامة. اللي عم بتابعني أول مرة، معكم لبينة رح يحاصل على درجة الدكتوراه بالكيمياء التحليلية، خبيرة التغذية العلاجية، بلوجه الشيخوخة وجمال السيدة بعد ال40. اليوم تمرين لكل الأشخاص، رجال ونساء، كبار وصغار، حل مشكلة الشخير. إذا كانت مشكلة الشخير هي ارتخاء عضلة اللسان. يحدث الشخير عندما يتدفق الهواء أمام الأنسجة المتراخية مثل اللسان، الحنك، الرخو ومجرى الهواء أثناء عملية التنفس، وتعمل الأنسجة المتراخية على تضييق مجرى الهواء مما يؤدي إلى اهتزاز هذه الأنسجة. وقد يحدث الشخير نتيجة عدة عوامل كتشريح فمك والجيوب الأنفية، استهلاك المشروبات الكحولية، الحساسية، نزلة البرد، زيادة الوزن. لكن اليوم رح نشرح عن ارتخاء الحنك واللسان ومجرى التنفس. وصار هلأ نتعرف على التمرين. التمرين هوائي، رح يعتمد على اللسان، رح يشد الحنك، مجرى التنفس وعضلة اللسان كاملة. كما أن هذه الحركة رح تأثر على مجرى التنفس من الأنف، نقطة الالتقاء بين الأنف والحنك. التمرين كتير سهل، بنقدر نطبقه بأي وقت وأي عدد بدنا إياه، لكن ما يتجاوز 30 مرة في اليوم حتى ما نرهق عضلة اللسان أو نرهق العضلات اللي موجودة بمجرى التنفس. التمرين بيعتمد على وضع اللسان في سقف الحنك، يعني خلف الأسنان، التصاق كامل للسان، وبعدين بنسحبه بقوة. أثناء الالتصاق رح يظهر طقطقة صوت نتيجة التصاق الفم بالحنك. كلما زادت قوة الصوت يعني التمرين بيكون أقوى والنتيجة رح تكون أفضل. بالبداية رح تلاقوا صعوبة بالتطبيق، لكن رح تكون بالأخير رح تعرفوا تطبقوها. لاحظوا. كل ما كان الصوت أقوى يعني التمرين أفضل. مثل ما خبرتكم 30 مرة بنعمل التمرين باليوم، خلال أسبوع رح تلاقوا جودة بالتنفس وانخفاض وتيرة الشخير. مع التكرار رح تشوفوا النتيجة النهائية روعة. ما تنسوني من كومنت حلو ولايك وشير، وشاركوا الموضوع مع رفقاتكم لأنه النتيجة روعة.